السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناه NS TV. فيديو جديد معلومه اكيده بحول الله تعالى. اليوم غادي نديروا واحد البان غادي نديروه للمولودين لحديث الولاده. سي تو سامبلومون باش نوريو الامهات الجدد كيفاش اننا نعطيو البان لوليداتنا الرضع ديالنا بواحد الطريقه اللي هي سهله جدا جدا بدون ارتباك. دائما الحاجه اللي خصنا نعرفوها هي دائما لا بوزيسيون كيفاش كنشدوا البيبي. قبل ما نديروا لا بوزيسيون خصنا نعرفوا اشنا هويا. خصنا يكون عندنا موجدين لو بان البانيو فين غادي يدير. خصنا نعرفوا لا طومبيراتور هي اننا ديجا نتاكدوا من لا طومبيراتور اللي درجه الحراره اللي كتكون في الحمام ولا في الغرفه اللي غادي نعطو خاصها تكون ما كتعداش 22 درجه الحراره. خصنا نعرفوا اننا خصنا نوجدوا جميع ما يلزم للبيبي ديك الساعه اللي نعطوه لو بان. دونك كنوجدوا جوج الفوطات، كنوجدوا البيسات ديالو اللي غادي يلبسها، كنوجدوا جوج دو غون اللي كنديروا بهم غادي نحطهم هنا. كنوجدوا قطينات، كنوجدوا القطن الداير بحال هكا، كنوجدوا القطين ديال الودنين هكا. هذا ديال البيبي كيكون هكا شويه سبيسيال دايرين. غادي نوجدوا دي برودوي، غادي نوجدوا السيروم فيزيولوجيك هذا كيتباع في الفارماسي. كنلقاو داين كنوجدوا لي برودوي للبيبي هو الا غادي يكون محتاج ليها اي مارك سوف اللي خصنا نعرفوه هويا هذا في الايامات العاديه. الاطفال اللي حديث الولاده اللي كيكونوا الله زايدين داكشي ما عندنا علاش نديروا لهم لي برودوي. هذيك نقولها في الاول، ولكن من بعد ملي كيكون داز واحد دي جور هكا 10 ايام ولا هكا ديك الساعه كنبداو نديرو. من الافضل خاصنا نشوفوا دي برودوي اللي هما يا فريمون كيكونوا زيرو الكول زيرو بارابين زيرو تو. دونك خاصهم يكونوا فريمون لاطفين هكا. كنشوفوا ثاني الكريم بالنسبه للتغيير وداكشي. كاين هاد الكريم اللي حتى هو كنديروا ديرمو كريم زويون، ولكن من الاحسن نستعملوا كريم اللي هو دابا ولاو حتى هما كيوصوا به بزاف هكا حتى في المستشفيات وكلشي. لينيمو سامبلومون واحد سميتو عنده لينيمو، هو طبيعي جدا جدا. هو واحد المزيج ديال ما بين زيت الزيتون واللو دو شو اللي هو واحد التفاعل، واحد التركيبه تفاعل مع سنين جبتها واحد التركيبه تو سامبلومون ديال لوليو كالكا اللي فريمون كتنظف جميع المناطق ديال الوليدات وداكشي بواحد الطريقه سلسه وكتكون فريمون رطبه وكتكون امنه جدا على فاش كنكونوا باغيين نديروا الحاجه اللي غادي نديروها. خاصنا نعرفوا قبل ما نعطيو البان كنوجدوا الحمام ديال البيبي ديالنا، كنتاكدوا بالمرفق ديالنا هكا. الا ما داش كنديروا بالمرفق ديالنا كنشوفوا واش هو هذاك ولا تو سامبلومون على حساب. بحال هنايا انا ديجا عندي سميتو كنشوف بلا نشعلو عندي ديجا لا طومبيراتور كتكون ديجا افيشي هنايا يعني كتقول لي اشنا هي. الحاجه الثانيه اللي غادي نديروها غادي نوجدوا لو بيبي. شوفوا البيبي ديالنا، جبت لكم بيبي غادي نوجدوا البيبي، ما غاديش نلحقوا ونديروه في الماء. نو سيرتو ملي كيكون باقي بيبي صغير ديجا كنشوفوا بان الشده هي كتدير هكا باش كنكون فريمون متحكمين تو سامبلومون. نكونوا حنايا دائما حنا اللي مسيطرين على البانيو هكا. دائما حنا اللي كنكونوا مسيطرين عليه هكا، ما يكونش عالي علينا ولا شي حاجه يكون هابط. الا كان ميم هبط من هكا افضل وافضل. دونك قبل ما ندخلوه الماء باش يقوم هداكشي عندنا واحد سميتو غادي ندوزو دابا باش نوجدوا البيبي ديالنا قبل ما ندخلوه للماء. البيبي ديالنا هو هذا. ملي كنكونوا حنايا صافي ديزابيينا وداكشي غادي نحرصوا بان العمليه اللي نديروها دابا تكون شويه نعطيو فيها الخطوه ولكن تكون سريعه حتى هي شويه. كناخذوا واحد طاسه تكون هنايا عندنا فيها الماء حتى هي يكون دافي. دونك كنشدوها كناخذوا لي كوطون ديسك هكا كنديروهم. كنحاولوا باننا كناخذوه من هكا، كنحاولوا كنبداو بالوجه هو الاول، كنمسحوا من الداخل الى الخارج بقطينه وكنحاولوا الجهه الاخرى حتى هي. نقدروا نديروا هذه العمليه بالماء، كيف نقدروا نديروها تو سامبلومون بالسيروم فيزيولوجيك وهو احسن وكيعطي ومعقم اكثر. دونك نفضل انكم ديروه بالسيروم فيزيولوجيك. الا ما كانش الماء نقي ويكون دافي حتى هويا ما بين 35 درجه 37 درجه افضل. دونك هكا كنكونوا مسحنا كنشدوا لقطينا ما كندخلوش لداخل غير كنمسحوا غير هنايا
كنمسحو صافي. كنحطوه كناخذوا ثاني سميتو قطينه اخرى كنديروه في لينيمون الا كان عندنا، ما كانش عندنا كناخذوه في الماء. كنحاولوا باننا ندوزو جميع البلايص اللي فيهم هذوك التنيات، في هكا في الرجيلات ديالته في هكا. ونحاولوا دائما ملي نبغوا ندوروا البيبي ديالنا يكون فريمون بحال هكا، باننا دايرين بشويه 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 بشويه. كنمسحو ونحطوه دائما بشويه سيرتو على الراس. كنديرو كيكون الطفل الحديث الولاده باقي عنده البوط ديالو غادي كنمسحوه تو سامبلومون بالسيروم فيزيولوجيك. ما عندنا ما غادي نبداو نديرو شي حاجه اخرى هكا، غادي نمسحوه بالسيروم فيزيولوجيك تو سامبلومون. ما غادي نغطوه، ما نديرو لي بونسومون، ما نديرو ليه حتى شي حاجه، غادي نخليوه هكاك داير سميتو هكاك صافي. ما عندنا ما غادي نغطو فيه حتى شي حاجه. كنمسحوه صافي، كنقادو كلشي صافي. من دابا غادي نمشيو نديرو البيبي ديالنا باش ياخذ لو بان ديالو. قبيله بان البيبي خاصنا دائما نشدوه، نكونوا متحكمين في الشدان ديالو هكا كيف انا نعاود نوريكم. خاص دائما هكا نشدوه، هذا في الاول. كاين اللي ملي كتكون عندك فريمون الخبره ماشي البروميي بيبي كنتشدوه بحال هكا، ولكن هذه ما غاديش تقدر اي ام سيرتو في الاول، هي من الاحسن هكذا كنشدوه صافي. كنحطو هو من الاحسن لو بان خاصو يكون فريمون شي بان اللي كيكون عندنا لي بروتيج. داكشي فين كيديروا كيف كتشوفوا هنايا سي فريمون النيفو د الامان، النيفو د سيكوريتي فريمون مزيان. حيت ملي كنحط البيبي ديالي ها هويا كنحطو فريمون ها هويا ندير من هنايا يعني بروتيجي مزيان. ولكن لحديث الولاده ولا هكا ما عمرني ما غادي نخليه هكاك بوحدو، نو خصني ندير ليه هكا. دائما اليد ديالي دائما كتبروتيجي كتحمي. دونك سي تو سامبلومون كنشد هذيك الساعه كيف قلت لكم حديث الولاده ما عندنا علاش نبركو نديرو ليه البان فيه البرودوي ونزيدو. كاين اللي كيدير لو دو بارفان مثلا سميتو المعطر على قبل لي بيبي، كاين اللي كيدير الزيت ديال ويل دو بان ولا ما عندنا علاش نديرو هادشي كامل. دري باقي التربيه باقا حديثه الولاده يعني ما عندنا علاش نديرو شي حاجه نزيدو اون بليس. ملي كيكونوا لي بيبي كتكون عندهم البشره ديالهم باقا حساسه، ونزيدو حنايا كنديروها بلي برودوي ما عندناش يعني خاص الماء يكون فريمون كلير. دونك هاد العمليه دائما ديال السمسو كنحاولوا باننا دغيا لو مومون ديال الغسل ديال البيبي خاصو يكون واحد لو مومون اللي هو فريمون جميل جدا. ندير ليه موسيقى للبيبي، نتحدث مع البيبي ديالي ونعطي راسي الوقت الكافي، نهز الماء ونبقى نلعب مع البيبي ديالو داكشي باش هو يتعود على الماء. ما كاين علاش نبقى نزربو هكا ونو هكا غادي يضربوا البرد ولا هكا. نو راه حنايا صافي دايرين لا طومبيراتور عندنا درجه الحراره في يا اما في الغرفه اللي غادي تعومي فيها ولا في هذا في الحمام ولا هكا. صافي كندير هكا، كنحاول بانني تكون دائما نكون خفيفه هكا غير شويه ما غاديش ندورو كامل غير شويه صافي. وكنكمل العومان ديالي. ما كنغسلوش الراس، كاين اللي كيبدا بالغسل ديال الراس في الاول، نو كنغسلو كلشي. الحاجه اللي نسيت هو اننا بطبيعه الحال كنغسلو مزيان، كنمسحو المنطقه ديال الحفاضه جيدا قبل من العومان بطبيعه الحال. دونك كنكملوا الغسيل ديال البيبي ديالنا. وفي هذه الاثناء حنا باقي ما غسلنا ليش الوجه ديالو، كنغسلو هكا صافي. كنشلو كنهز البيبي ديالي لاتي البيبي ديالي كيف غطيته هنا صافي. كملنا ليه البان ديالو، بقى ليه الراس هذيك الساعه كنشدوه هنا تحت منا بحال شادين شي صاك، شادين شي سميتو كنشدوه تحت منا تحت من الابط ديالنا كنشدوه كنكونوا متحكمين فيه. وهاد الساعه عاد كناخذ الماء هكاك بشويه مع الراس ديالو باش حتى الماء ما كيجيش ليه على الوجه ديالو. صافي كنغسل ليه مزيان، نغسل ليه، نشل ليه الراس ديالو تو سامبلومون. وعاد نسد ليه هكا وها هويا دار. دابا ندوزو غادي نلبسو ونرجعو. صافي هنايا كتكون العمليه ديال هكا بان هنايا عومناه كلشي. هذا كيف ما كيتسمى عندنا في المغرب القماط.
القماط هكا كيتباع هنا ميم في المتاجر ديال هادشي ديال لي بيبي كيتسمى هكا. هو تو سامبلومون القماط حنا كنديروه ماشي بان كيف حنا كنقولوا شحال هادي النو باش كنجمعوا البيبي باش انه ما يجيناش فراك ما يجيناش هكا. نو هو تو سامبلومون ها هو من ورا الحمام صافي. ملي كنكون حنايا صافي ها هو يا بدلت لكم البيبي كاع لي بيبي ديال بنتي غادي نديرهم لكم ديال بناتي ديال سميتو. دونك نديروا ليه لابد ما تكون واحد الطاقيه تكون البيجامه اللي هي مزيانه نديروا ليه هكا صافي. ها هو كتدخل هكا لي كيف قلت لكم قبيله المساله ديال السره. ملي كنديروا السره سي تو سامبلومون كنمسحوها هكاك بالسيفون فيزيولوجيك. ملي كنعاودوا نخرجوا من الحمام من الماء صافي كنعاودوا اننا نمسحوها هكا كنشفوها غير بشويه ماشي بحال هكا كيف انا كندير غير بشويه تو سامبلومون. كاينين هما دي زامبول كيكونوا هما ديزانفيكتون داين سبيسيفيك هكا على قبل لي بيبي لي نوفوني داكشي باش انه كنديروا لهم السريره ديالهم. او هما هو لافونتاج ديالو انه كيكون فريمون خفيف جدا يعني ما كيحرقش البيبي. ملي كنديروا كيف هو اننا صافي كنمسحوه هكاك بشويه راه كيكون في الفارماسي. غير هو نتفاداو هذيك القضيه ديال نون نديروا البونسمون نون نديروا اليوزين الدواء الحمار نو غادي نسدوا عليه هكا. نو كنديروا غير الطريقه البوط ديال السريره كتبقى هكاك عريانه باش كتنشف دغيا. كل ما نشفت دغيا كل ما طاحت دغيا صافي كدير بحال هكا. كنحاول بان الحفاض دائما يكون فريمون في الاول كنديروا الحفاض هكا يعني كنديروا تحت من البوط ديالنا. ولكن البيجامه اللي غادي نديروا للتربيه ديالنا تكون بيجامه اللي كتسد بالصديفات اللور باش هكا ما كتكونش عندنا هاد التنيه هنايا. ملي كنديروا بحال هكا صافي كنخلوه دائما هكا كونلير. كتكون هذيك العمليه كطيح ما بين 5 ايام حتى 7 ايام ماكسيموم. 5 ايام حتى 7 ايام انا بناتي بجوج هكا اللي كتدير. دونك كندخلوا البيبي ديالنا نشوفوا واش راه باقا عاقل على تبانتي الصغيره كوميم عندها عامين. دونك كندير كنحط اليد هكا كندخل مزيان ندير سميتو تكونش هذيك بزاف. هو القماط كيف درنا هو غير باش انه كيفكر لو بيبي بانه راه بحال في الكريشه ديال تمو باقي في الكريشه ديال تمو هكاك باقي زعما كندير صافي. ملي كيكون من الحمام كنفضل بان الحمام كيتعطى للبيبي هكاك في الليل تو سامبلومون. علاش؟ لانه كيكون صافي النهار ديالو سالا كيكون هكاك مساعد في الليل بانه فريمون يدوز واحد الليله اللي هي زوينه. كنكونوا دابا موجدينه غادي يكون موجد هكاك بانه ياخذ الرضاعه ديالته او البيبغون ديالته يعني يرضع مع ماماه لانه يدير في سميتو. من بعد صافي كيكون واجد بانه يمشي ينعس صافي وكنحطوه بانه ينعس وكل شيء. هذه هي سميتو اول فيديو في سلسله عالم الامومه. نتمنى بان الفكره تكون عجباتكم بان السلسله تكون غادي تسرقكم ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. وما تنساوش بانكم تخلوا لي التعليقات باش تقولوا واش عجباتكم هذه الفكره واش عجباتكم هذه السلسله وكيف جاكم اول فيديو فيها. هي سلسله غادي تكون كتهتم بكل ما هو يتعلق بالامومه. كيف بدلنا اليوم اول الحمام كيكون لحديث الولاده من بعد كيفاش التعاملات ديالنا مع الاطفال ديالنا مع المراهقين ديالنا وجبات مختصه للاطفال كيفاش ندوزو القياس مع وليداتنا. يعني غادي تكون سلسله متنوعه نتمنى بانها ترقكم. ما تنساوش تخلوا لي التعاليق وتبارطاجيو لا فيديو باش تعمل الفائده. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله بحول الله تعالى.